هسه الهدف النوب، هذا الهدف الرابع جه. يا الله، الله اكبر. يونس. النصر للعرب، عشان الله اكبر. لا شوف شوف شوف، لا شوف يا يابا، يا الله، يا يابا. قاموا يلعبون والله. تعبيهم علينا جول حميد، افيئنا هالمرة. حميد يا يابا يا يابا. اول بابوك اول. لا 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 لا. فاول. لا ما لا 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 لا، قطع صحيح، طخ الكرة قبل اللاعب. ماشي، لعب فايد. بس يمكن عندنا لاعب واقع غادي ما قام. فرحة حلوة. حميد. الله. لو عندي هدفون ما يخالف. الساعة العراقية على الرياضية، خبر عاجل، فاز العراق. هو من ايش يسمونه هذا؟ هسه بدل الضايع. ايه، 6 ضايع. شنو؟ 6. لا، شنو 6؟ باقي 3 3. وين باقي 3؟ باقي الوقت الاصلي انتهى. لا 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 لا. فاول علينا. بس لا جزاء. فاول علينا. زاوية زاوية. ركلة حرة. حتى ذا يهدفون وذا إيه، حتى ذا يهدفون، ما اقول هذا اثنينات ازهان و جول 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 جول. ما اقول لعبوا اثنينات يلعبون. هو بشر، عافية رجعها، عافية رجعها. يقول بس الوجه حق عينه. النوم 3. يا محمد يا شيخ عيسى، الله اكبر. ما انت بالسوق بالعادة. يا رب، هو عادي عادي عادي. هذه مو عادة، مو عادة حبيبي، مو عادة هذا. مو عادي لعب. هذا جول. جول علينا، جول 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 جول. الله اكبر، قول زدوا تصفر خاطر، قول هذا ما تشتري. هسه انتهت 3 دقائق. يا ابو بكر، انت حد من قلبها قلبها قلبها. هذا العادة، النوم 3. هذا ناس تملس. إيراني؟ ناس. حتى ذا. هذا علينا حميد، علينا. لا بعد. جزاء. جزاء على العراق. نعم، لا، شنو شنو شبي منير؟ جزاء العراق. القصي عنده بطاقة صفراء النوم. يعني طرد. والله ما افتهمت مرة، ما عرفت هالشغلات. فاول دفعه مشينا. لا جزاء. جزاء. يا محمد، الله اكبر، الله، ضربها. قولوا. توقعاتي 100%، 3-2، 3-2. يعني بدأ ترى هو سواها شايف. 3-2 توقعاتي، قلت هم احنا هدفنا، هم يهدفون، احنا نهدف.